السلام عليكم خوتي خواتاتي، ça va؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اليوم جبت لكم la recette ديال الشباكيه، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. عواشركم مبروك، رمضان مبارك علينا وعليكم باش ما تمنيتو بطولة العمر. اللي كتشاهدوا معنا الطريقة ديالها، la recette ديالها، كتشاهدوا اللوز، الجنجلان، العسل، الزيت، البيض، خمارات، المزهر. نتمنىكم تدعمونا. اغلبية كنخدموا بالكيسان ديال العنبه، 2 كيلو ديال الطحين. كي كتشاهدوا معنا الطريقة ديالو، نتمنىكم تدعمونا ب j'aime، abonner، يوصلكم الجديد. من بعد تنخلط كلشي المقادير وكتكون العجينة على الشكل النهائي. العجينة ديالها قاصحه. من بعد كنحطها ما بين ربع ساعة وثلث ساعة باش كتروبوزا. من بعد كتروبوزا كنطلقها بهذا الشكل هذا. من بعد تنقطعها على 7 بهذا الشكل هذا كي كيبان لكم. نتمنىكم تزيدوا تدعمونا ب abonner الخوت وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، مع les amis ديالكم. هاد la recette صادقة 100%، وجربوها وتردوا عليا وغتفكروا بها ديما. نتوما كي كتشاهدوا كنقطعها على هاد الطريقة هادي. نزوم لكم مزيان باش يبان لكم الشكل كيفاش كتقطع على ربعه ديال الشريطات. كي كتشاهدوا ها هما. نتمنى تعجبكم وغتشوفوا الشكل ديالها. ها هما الطريقة ديال التشباك ديالها كي كيبان لكم الخوت. هانتوما كتشاهدوا الشكل النهائي ديالها. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتدعمونا. لا يصوبها راه ناجحة 100%. شكرا بزاف. هانتوما الشكل النهائي ديالها، شباكيه زوينه، يا سلام. هانتوما كي كتشاهدوا خفيفة ظريفه. مرحبا بكم، شكرا بزاف. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم الخوت. شكرا بزاف على المتابعة ديالكم. نتمنىكم تدعمونا ب abonner، ب j'aime. كتشاهدوا الطريقة ديالها، هانتوما كتشاهدوا معنا في القليان. دابا بهاد اللحظة كنقليو. نتمنىكم تدعمونا الخوت، شكرا بزاف.